عيني لا تدير بال استاذ، رتبت لك موضوع المهرجان والشعراء كلها قدمت تقديم الكتروني واجونا للقناة، ان شاء الله يترتب كل الموضوع، ماكو اي مشكلة. شعراء ورود ويخبلون، وان شاء الله تصير مسابقة حلوة وترفع راسك. السلام عليكم. شلونك استاذ؟ حبيبي عيني هلو. ممكن اشارك وياكم بالمهرجان وانا شاعر كبير مع احترامي الك؟ انت شنو؟ شاعر كبير مع احترامي الك. بديت يعني من هسه؟ اي لا شنو ابن شيء ما احسن مني بس فهمني. باوع المسابقة هبطت، هاي الشعراء كلهم قدموا وكافي بعد اكتفيت. بس اعطيني فرصة وراح اشوفنا شلون. وهسه انت منو نزار قباني؟ بس اسد اعطيني فرصة يا حبيبي. باوع فرصة ما اقدر اعطيك، احنا قبطنا، هاي قبطنا انتهى. يعني اروح؟ لا تعال. مو انا اشوف يعني لازم واسطة وانا استحي من الواسطة. اسمعني. يلا قصيدة واحدة. احبك واللي يحب ينقط، وين الله وكفشت تصير يم شعرك المخربط، واظل اصرف عليك هواي واتدبق يا واهز شاي. احب اللي يقط بيه، واذا ما يعجبك البطيخ عادي نجيب رقيه. يا بنت خشمي يا وجه الشوفه خطبك هي مال دروب. هسه شفتها انتم؟ شنو رايك؟ بابا مو قصيدة هاي، شنو رقي شنو؟ تسمع غير شيء؟ تسمع غير شيء؟ يعني فرصة؟ باوع هاي اخر فرصة لك. اي عندي على غدر الاصدقاء. غدر الاصدقاء؟ اي حلو، خوش مختار موضوع حلو حلو حبيبي حلو. غصبا ما عليك عمري. تسألني أحبك لا حسن لا. الله الله حلو. لا عش عبالك؟ انت من هذا النوع. تسألني أحبك لا حسن لا، وأنا الما ناسي اسمك لا حسن، صاير تنسى اسمي وأنا الما ناسي اسمك. هوب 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 حسن، شنو حسن؟ هذا صديقي وتعاركنا في رثيته. اي صديقك انا ايش علي؟ اريد قصيدة ما بيها حسن. عندي على وفاء الاصدقاء. على وفاء الاصدقاء ما بيها حسن؟ نعم تقريبا. تسالني احبك اي حسن اي، وانا الما ناسي اسمك، صاير تنسى اسمي اي حسن اي، وانا الما ناسي اسمك. حبيبي هاي ما ترهم، لما يصير اثنين عنده واحد. لا شوف ما ترهم، ما اريد حسن، لكن شلون ادخلك؟ okay افتهمتك. انا كل شيء بحياتي خاص بي وشوف. حلو. واذا عن حسن تحكي اعتبره محذوف. الله. لا عش عبالك؟ الله عجبني هذا الارتجال عجبني. واريد اكتب اسامي مو حسن مو، واذا سلمان اكتب مو حسن، واذا محمود اكتب، واذا تشريب تاكل مو حسن مو، واذا كنتور تصبغ مو حسن مو، واذا تبليط تزحف مو حسن مو. الله. لا ايش عبالك؟ حبيبي ايش عبالك؟ اطلع برا اطلع. طال وقت والله حمادة شنو؟